السلام عليكم، حياكم الله. المقطع السادس. طبعا اليوم ان شاء الله راح اعلمكم اسرع طريقة اوبل انا جربتها يعني او اعتمدت عليها صراحة حق اخر تقريبا 15 سلاح. فاتمنى اللي عنده طريقة اسرع يكتب لي تحت الكومنتات، لان الصراحة هذه اسرع طريقة لقيتها، اسرع واضمن طريقة، يعني ما عدت ولا شيء حرفيا. فخطوات جدا بسيطة، كل اللي عليك توصل اخر شيء، اخر خطوة باللغز، map Liberty Falls، الطور directed او الموجه بالعربي. حلو، وش اسمه، لما توصل ابيك بس تتاكد قبل لا تبلش ال boss fight، تاكد من شيء واحد. راح تطق start وراح تشوف مني اخر خيار، حلو، اللي هو تحفظ ال game. اذا مقفول عندك لا تبلش ال boss fight. حلو، لان شنو مني مكتوب next save is available in round 16. شنو معناته؟ بكل اختصار اعلى round توصله بهالطور round 15. فش اسمه، لما تذبح هذول اللي هم 44 زومبي، لما تذبحهم كلهم راح يعتبر كأنك عديت round واحد. ف الحين راح اذبحهم على السريع، دقيقة بس. طبعا ما احتاج ذبحات بالسلاح لاني خلصت ذهبته، فراح اذبحهم بسلاح ال mob وباخذ الكابوم عشان اسرع العملية اسرع سريع. حلو، فالحين راح نشوف ان فتح عندي ال save and quit. كل اللي عليك انك راح تبلش ال boss fight. طبعا اللي لاعب هال boss fight يدري ان في ثلاث فيزات، اول phase يكون ثلاثة mangler، بعدين mangler elite، وبعدين ال abomination. فاحنا اللي نبي بس ثلاثة mangler هذول البداية. فش اسمه، خلنا نعدي round على السريع. دي هذا اول mangler ترى، هذا ثاني mangler، وهذا ثالث mangler. فبس لما تذبح ثلاث mangler كل اللي عليك تسويه تحفظ ال game وتطلع وترد تدش مرة ثانية تذبح ال 44 زومبي، ويعني حرفيا بس تقعد تسوي كذي لما تطلع اللون الماسي على السلاح. فبس يعني كل اللي عليك جدا بسيطة الخطوات، حرفيا بس توصل اخر شيء اللي هو ال boss fight. حلو، تتاكد لي اذا هذا فعال ولا لا. اذا مو فعال بس اللي عليك انك تذبح كل زومبي موجود، يعني هذا الطريقة الوحيدة. طبعا تقدر يعني شو اسمه تستخدم سلاح ثاني مثلا، انا مخلص السلاح already يعني، بس شو اسمه يعني فكل اللي عليك يعني مثلا تبي ذهب سلاح ثاني، مثلا خلينا نقول ابي ذهب الخلاط، مع اني انا مطلع النبلة على كل الاسلحة، بس قول مثلا ابي هذا، فبس اقعد اذبحهم وبس. طبعا غيرت رايي صراحة، اللون يسوى والله، من اخر فيديو نزلته قلت هل يسوى، ما كنت ادري انه يتغير اللون للامانة، عبالي بس يتم ازرق شي، بس شوف لما ترمي يتغير يصير احمر، فصراحة خيالي اللون. بس لا تستعجلون يعني، صراحة انا استعجلت بزيادة عن اللزوم، وللحين كنت بطيء يعني، ما ادري في ناس وايد اسرع كانوا مني. فبس تنهي ال round. حلو، يعني سلاح ال mob يسهل الشيء بشكل مو طبيعي. زين، نتاكد هذا موجود يعني يقدر يستخدمه وبس. فعل ال boss fight وبس، حرفيا تذبح ثلاثة mangler، وهذه الصراحة اسرع طريقة قدرت اسويها يعني حق اخر سم سلاح. اللي عنده اي طريقة اسرع يعني يقول لي، يكتب لي تحت التعليقات. اكيد السلاح اقوى، اتوقع يمكن اسرع انه لو تروح ل round 30، لكن اذا السلاح سيء او انت يعني مثلا مالك خلق يعني تبي مثلا تطالع مسلسل تذهب هالاشياء، فراح يكون جدا اسهل يعني. حرفيا سلاحك جدا قوي بهال round يعني. شوف ال mangler ذبحت ثلاث طلقات. بس اتمنى ان عجبكم الشرح، اذا ما كان في شيء واضح اتمنى تكتبون تحت التعليقات، راح ارد على الكل. ومثل ما قلت اللي عنده طريقة اسرع يكتب لي هم بالتعليقات، جدا متفتح انا حق شيء. وبس اشوفكم على خير ان شاء الله، في امان الله. Seriously? What are you trying to prove with that aluminium arm wang of yours?